السلام عليكم، معكم خوكم هشام من مدونة تيمي إلكتريك. اليوم في هذا الفيديو غادي نشوفو ديماراج ديريكت دو سونس ايطوال تريونغل دو سونس. كما كتشوفو رسمنا 3 ديال لي فاز ديالنا كما العادة. غادي نحطو لي كومبوزون اللي غيخصونا. اول حاجة ديما سيكسيون نون فيزيبل، نحطو كونتاكتور اللي غيدير لينا كونتاكتور اللي يكون دو سونس كما حطينا في دو سونس. نقلبو على كونتاكتور بلاتي كونتاكتور بويسونس، وهذا نحطو هنا. نحطو رولي تيرميك، وهذا ونحطو الموتور ديالنا اللي يكونوا لي بورن ديال لي بوبين كاملين باينين. نحطو هنا ونحطو كونتاكتور اللي يدير لنا ايطوال والكونتاكتور اللي يدير لنا تريونغل. نحطو هنا ونحطو الاخر هنا، ونديرو لا ليزون بين لي كومبوزون من L1 سيكسيون نون فيزيبل، L2 سيكسيون نون فيزيبل، L3 سيكسيون نون فيزيبل. من سيكسيون نون فيزيبل الكونتاكتور نديرو لا جانت ديال فوق ديال كونتاكتور ديال السونس الثاني، نديرو الثالث مع الثالث. نهبطو من الكونتاكتور للرولي تيرميك، ومن الرولي تيرميك الموتور ديالنا، الخرجة الداخلة ديال البورن ديال الموتور. كما كتشوفوا الاول غنديرو في الاخر، الوسطاني غنخليوه هو الوسطاني، و الاخر يولي هو الاول. قلبنا جوج ديال لي فاز باش نديرو دو سونس. نخدمو ايطوال تريونغل كما قلتلك. التشانتي الاول من هنا، تحط الاول هنا عند هذا، والثاني البورن اكس، والثالث بورن ايكغيك. وغنديرو لا شانت ديال اللي غيكوبلي لينا تريونغل. هاد الكونتاكتور كيدير لينا لا شانت ما بين اونتر السورتي ديال لي بوبين ديال الموتور، يعني خاصني ندير غير لا شانت ما بين الاول الثاني والثالث هكا. تنساليو البارتي بويسونس على هاد الشكل. هاد البارتي ديال الفروياج ديال دو سونس. عندنا كونتاكتور ديال ايطوال وكونتاكتور تريونغل. دابا غنمشيو للكوموند كما العاده، نتيريو واحد الفاز من لي 3 فاز. غادي نحطو لي كومبوزون اللي غيخصونا. اول حاجه اللي كنبداو بها هي الفيزيبل، نحطو هنا. خصنا الكونتاكتور مسدود ديال رولي تيرميك 95 96. خصنا بوطون اري، او بوطون مارش ديال السونس الاول، بوطون مارش ديال السونس الثاني، والكونتاكت ديال المانتيا 13 14 ديال
السونس الاول وديال السونس الثاني. من وراهم غنحطو الفيروياج المسدود ديال الفيروياج، واحد لوكسيليير ديال الفيروياج نحطو الاول هنا وهذا هنا. نحطو لي بوبين ديالنا الاول هنا الثاني هنا. غنديرو لا ليزون بين لي كومبوزون. دابا خدمنا حنا غير دو سونس، ايطوال تريونغل باقي ما درناهاش، نخدمو بعدا دو سونس. درنا مانتيان اون باراليل مع البوطون مارش الاولى والمانتيان اون باراليل مع البوطون مارش الثانيه. نهبطو من المارش الفيروياجات مسدودين لوكسيلير البوبينه، نحطو النوتر ديالنا البوبينات غادي ندخلو دابا نحطو ايطوال تريونغل نزيدوها على هاد دو سونس. هذا دو سونس عادي باقي كاع ما دخلنا ليه ايطوال تريونغل. دابا عاد غادي ندخلو عليه اول حاجه غنديرو واحد جوج ديال الفيروياجات محلولين كونتاكت فيروياجات محلولين، واحد هنا وواحد هنا. غادي نديرو واحد جوج ديال لي كونتاكت ديال طومبوريزي، هما طومبوريزي ترافاي. نحطو الاول هنا، نحطو الثاني هنا، ونحطو واحد البوبينه لا تكون هازه الطومبوريزي، يعني هي هادي، و واحد جوج بوبينات ديال الكونتاكت اللي يدير لينا ايطوال وكونتاكت اللي يدير لينا تريونغل. نديرو لا ليزون بين هاد لي كومبوزو. بعدا نجيب واحد العص من هنا بين هادي ونهبطو عند هاد لاشانج ونديرو هذا ديريكت هذا ديريكت وهذا ديريكت. وهكا تنساليو الشيما د كوموند نشرحوها. سونس دو سونس عاديه، مني غتسد البوطون مارش غيتاكسيتي هاد البوبينه، يعني غيتحل هاد الفيروياج غيخدم هاد السونس وهاد السونس ما غيخدمش. ولكن ملي غيتسد هاد السونس في نفس الوقت غيتسد هاد الفيروياج، لان هاد الفيروياج تابع لهاد السونس الاول وهاد الفيروياج تابع السونس الثاني. يعني اي سونس خدم فيهم غادي تسد الفيروياج باش يخدم لينا الموتور ايطوال تريونغل. يعني هذا هو الكونتاكتور اللي غيكون هاز الطومبوريزي، هذا تابع لهذا، وهذا الكونتاكتور محلول تابع لهذا ديال الطومبوريزي. يعني بجوج نفس الطومبوريزي، يعني المحلول والمسدود ديال نفس الطومبوريزي. يعني من نايت اكسيتا هاد الكونتاكتور هذا غيكون خدام لانه مسدود، ولكن غيحسب واحد الفتره انتقاليه ديال 3 سكوند على حساب انت شحال بغيتي، وغيقلب لينا. يعني هذا غيتحل وهذا يتسد. يعني هادشي راه درناه في الفيديو ديال ايطوال تريونغل. دابا غديرو سينياليزاسيون، نديرو نشيلو هاد الفاز حتى الاخر، نديرو واحد ديما الفيروياجات ولا لوكسيليير المحلول والمسدود هما اللي كنخدمو بهم السينياليزاسيون. واول حاجه نديرو ديال الديفوي الاولى كونتاكتور ديال المحلول
ديال الطومب ديال الكونتاكتور المحلول ديال الرولي تيرميك نحطوه هنا، ونحطو ناخدو ليه الفويون ديالو سينياليزاسيون فويون اي سينياليزاسيون نحطوها هنا، و ناخدو واحد الكونتاكت محلول ديال الفيروياج لا يكون فوق اطوال ولا غيكون فوق تريانجل، وغنديرو واحد الكونتاكت اللي محلول ونسيري معاه واحد اخر اللي غيكون ديال دو سونس ديال مارش، وغنديرو الفويون ديالنا هو هادو. غنديرو لاشانت ديالهم كاملين فاز، يعني بلا ما نطلعو كل وحده ديالها، وغادي نهبطو البولا هنا جات مفاوته، لا نخليوها هنا، نهبطو على هادي ونمسحو هادي، ونهبطو هذا لهذا، هذا لهذا، وهذا لهذا، نقادوهم نكملو النوتر ديالنا. كما كتشوفوا سالينا سينياليزاسيون او السيركوي دو بويسونس والسيركوي دو كوموند، يعني درنا هنا يعني هاد الجوج ديال الفيروياجات، واحد يكون فوق من هذا واحد يكون فوق من هذا، يعني السونس الاول والسونس الثاني، يعني اللي خدم فيهم غتشعل لينا البوطون ديال المارش ديال الموتور. ونتلاقاو في فيديو جديد او مونتاج جديد. السلام عليكم.